الراجل ابو سيد ده يا اختي لا يعجبه العجب ولا الصيام في رجب. الراجل يا حبيبتي الشهر اللي فات لاني نزلت جبت خزين البيت بتاع الشهر كله، قام قال لي والله يا بنبع عين العقل، الست العاقله هي اللي بتجيب خزينها من اول الشهر في حدود ميزانيتها، وبالشكل ده ما تشيلش هم حاجه ابدا طول الشهر. عشان تعرف يا ابو سيد انك متجوز واحده مدبره ومقتصده. عارف يا بنبع عارف، وعشان كده ابتداء من الشهر الجاي ان شاء الله هديكي الماهيه تتصرفي فيها زي ما انت عايزه، مش هاخد منك غير حق السجاير والمصاريف بتاعه المواصلات وبس. وفعلا يا اختي الشهر اللي جه وهل ما كدبش خبر، اداني الماهيه على داير المليل، وانا يا اختي رايحه على البقال فت على الاجزخانه اللي على نصة الشارع. ما انت عارفان دلوقتي خلاص ما بقتش استعقد في الوصفات البلدي، وبقيت اعرف قيمه الادويه والدكاتره بعد ما سمعت يا اختي كلامهم وخفيت من الوجع اللي كان بيجيني. وما دام بقى يا اختي الادويه مهمه قوي كده قلت اعمل اجزخانه صغططه كده زي اللي عاملاها الست عنايات. واول يا اختي ما دخلت على الاجزه قال لي اهلا وسهلا خالتي بامبا، اتفضلي. اهلا بيك يا اخويا. بقول ايه يسترك اديني شريط اسبرين. طيب حاضر اتفضلي. وده ايه ده يا اخويا اللي في العلبه اللي هناك دي فيتامينات مقويه يا خالتي بامبا. مقويه؟ خلاص. بقول ايه هات لي منها 5. 5 مرة واحدة؟ مش يا اخويا بتقول مقويه؟ احسن حاجه تقوي يا خالتي بامبا هي الاكل. ايه والفيتامينات دي بتساعد بس يا اخويا. هو انا عاد فيا حيل اكل ولا امضغ؟ هات الله. وده ايه اللي في الصفيحه دي؟ ده دواء للصراصير. صراصير؟ لا يا اخويا بلاش منه، هو احنا هنقوي الصراصير كمان؟ بقول ايه امال الدواء اللي هناك ده اللي عرف؟ ايوه واللي جنبه كمان. ده عشان الكبد وده عشان القلب كده. طيب يا اخويا هات لي من كل واحد 2 على الماشي كده. بس ده كتير يا خالتي بامبا. خير ربنا كتير برضو يا اخويا. شوف لي كمان وحياة عينك كده دواء للعينين ودواء للركب وللودان. هتعملي بكل ده ايه يا خالتي بامبا؟ يا اخويا هات بس وملكش دعوه، هو انا مش هدفع فلوس. حاضر اتفضلي. هقول ايه؟ وخدت يا حبيبتي الادويه اللي انا اشتريتها دي كلها اشكال والوان في علبه كرتون قد كده اهو، وتاني مروحه على البيت. ايه ده؟ ايه يا بامب؟ ايه الادويه دي كلها؟ انت هتفتحي اجزخانه؟ ايه للعينين وللكبد وللكلاوي؟ الله الله الله، انت بتشتكي من الحاجات دي كلها ولا ايه؟ العدو اللي يكرهني. الله، امال جايبه ده كله لمين؟ احتياطي. مين؟ للطوارئ. افرض جالك في بحر الشهر وجع في قلبك، وجع في مصارينك، الله الله الله، وجع في عينيك، وبعدين بقى يبقى ساعتها نعمل ايه؟ والله انت اللي باين جالك وجع في عقلك يا بامبا. الادويه دي ما تجيش الا للضروره يا بامبا. انت فاكره الاجزخانه دي ايه؟ محل بقاله، محل مانيفاتوره، داخله تنقي اللي يعجبك واللي ما يعجبكيش. وكمان يا ستي يا ام عقل مناخوليا، الادويه دي حتى الفيتامينات ما ناخدهاش الا بامر الدكتور. ايه الكلام اللي انت بتقوله ده؟ طب ما ست عنايات عامله اجزخانه في بيتها. ما قلناش حاجه يا ست بامبا، كل ست واجب تعمل اجزخانه في بيتها. بس اجزخانه مش تشتري لها عمال على بطال، لا، دي تحط فيها الاسعافات الضروريه الاوليه، شويه ميكروكروم، شويه صبغه يود، قطن، شاش، نشال، الحاجات زي كده، حاجات مفروض تبقى في كل بيت للطوارئ، مش تروح تشتري ادويه ما يصحش تجيبها الا بامر الطبيب وتقول لي دي طوارئ يا بامبا. وحياتك ومن الشهر اللي بعديه مسك يا اختي هو المصروف من تاني وقال ايه ان انا بتصرف غلط. شوف